نازحين جنوب لبنان، نازحين الضاحية، مو عيب أبدا أنه ننزح. كل إنسان بيمر عليه ظروف وبضطر أنه يترك بيته ويترك حارته ويترك بيئته، ولكن العيب أنه ما نحافظ على نظافة المنطقة اللي نزحنا لها. ليش أنا عم بحكي هذا الكلام؟ هذا تقولوا لي أنه أنت قاعد في أوروبا شو عرفك؟ لا، أنا عم بسمع كلام اللبنانية اللي عم يشتكوا، ورح سمعكم هلأ الفيديو كامل. هي المخلوقة يلي عم تشتكي أنه ما عاد البيئة اللي عايشة فيها نظيفة بسبب النازحين اللي لجأوا. يعني أنا بعرف أنه أنتم ما معودين تعيشوا في هيك بيئة، ولكن بدنا نحاول نتأقلم ونقرب لإلهم. يعني ننسى الأشياء السلبية اللي تعلمناها، ننسى الحارات اللي كنا عايشين فيها، ونقدر نفهم أنه نحن اليوم عايشين في بيئة غير بيئتنا، بيئة نظيفة، بيئة حلوة نقدر نحافظ عليها. لأنه يعني يا غريب خليك أديب، ويا نازح خلي نزحك خفيف. معلش، هاد انت يعني اول عيد بمر عليكم نازحين، ما بنعرف الموضوع ممكن يطول كتير. خلونا نسمع شو عم تقول هاي المخلوقة. نازح، لما بدك تنزح من منطقتك لعندي، اهلا وسهلا فيك، بعيوني بحطك. بس لما بدك تيجي تعمل بيكنيك وتكون هربان بدك تاكل وتشرب والى اخره، حقك بتحط زبالتك بكيس، والكيس بينحط بالحاوية، okay؟ مش بينحطوا على الارض وبصير في مزبلة عندي انا هون بالمنطقة. يا ريت نعمل مشاركة ونعمل like ونشترك بالصفحة، حب كبير، واصحكم حدا يفهمنا غلط.